السلام عليكم العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير. والله يا خوتي من داك تسمع واحد الامورات غير واحد الاله. عندي واحد صاحبي عنده 4 شهور ملي تزوج، يعرف واحد طفيله هكذايا، histoire d'amour، تزوج بها. عيط لي اليوم، واش يقول لي؟ قال لي يا خو راحت المرأة وراحوا دراهم وراح كلش. واش كاين؟ قلت له غير الخير يا خو، صار عندك 4 شهور راك مزوج تقول لي راح المرأة. بديت نخمم واش كاين، نطلع في الحساب. شو يقول لي يا خو؟ مدام هادي تزوج بها كان مخبي 370 مليون في الدار، رفدت دراهم وراحت حرقت مع صاحبها، راحوا في الشارع، دات له دراهم وراحت. سيد مزوج بها عنده 4 شهور ملي مزوج بها. اقسم بالله ما عرفت ولا نقول له سلام راسك ولا والله ما عرفت واش نهضر له، ما لقيتش الجملة هذيك المفيدة اللي حنقولها له.